اخوان السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير. هذا الفيديو الثاني ديال الدومين ديفينيسيون. راه كنت ديجا لحد الفيديو الاولاني، ولا يكون تفرج الفيديو الاول يقدر يروماركي كانت واحد ليرور سامبل. هنايا كان خصني نكتب اف دو اكس، كتبت انا دي دو اف مع الزربه. دونك ندير لي روماركا مزيان، اللي مورا اللي ما دارش لا رومارك يعاود يكتبها، فهمتي؟ قاعده مزيان. دابا اليوم نكملوا في الدرس، نشرح لكم اللقطه الثانيه فاش تكون عندنا شي فونكسيون تكتب على هذا الشكل. لا غاسين ندير واحد الكيو دو اكس، تكون هنا شي بولينوم لداخل. هنايا دي دو اف غتكون هي اكس ابارتيان ار كاع لي زيكس كي ابارتيان ار، ولكن الكونديسيون فاش تكون عندنا لا غاسين من نهار بدينا تنقراو المات تيقول لنا لا غاسين تحت منه داكشي خصو يكون بوزيتيف، يعني موجب، يعني كيو دو اكس خصو يكون موجب. ولكن هنا زايده ليغاليتي، عقلوا عليها، فاش تكون لا غاسين الفوق خاص تكون او ايكال زيرو، حيت كاينه لا غاسين ديال زيرو هي زيرو معروفه في المات. دابا هادي خصكم تكونوا حافظينها، يعني تكون عندكم في الدماغ. هادي هي الخاصيه. دابا في لي زيكزامبل غنطريطيو هاد لي زيكزامبل اللي تيخصونا في هادي، يعني ما غاديش نشوفوا حاجه اخرى من غير هادي. دابا ليكزامبل ندوزو على بلوزيور اكزامبل عاوتاني. هنا مثلا عطينا شي فونكسيون اف دو اكس لا غاسين ديال اكس موان زان. هنا تجي دير دي دو اف، السؤال تيقول لك ديتيرميني دي دو اف. هنا تدير اكس ابارتيان ا لونسومبل ار تيل كو. هنا تحط اكس موان زان اللي لداخل، ها هي الكونديسيون عليها سوبيريور ايكال زيرو، حيت ما بقاش عندنا دابا لا فورم ديال لي فونكسيون راسيونيل. دابا عندنا هادو لي فونكسيون تيتسماو لي فونكسيون، نكتبوها هنايا لي فونكسيون ايراسيونيل، تا هو بالعربيه لا جذريه. راه بزاف تيتلفوهم تيقول هادي لا جذريه لا جذريه، تتسمى بالعربيه ايراسيونيل. مزيان. دونك هنا لوبجيكتيف عندي هو خصني اونكادري الاكس. هاد الاكس اللي هنا خصني نعرفو في اين مجال يكون. غادي نجيبو اكس لهنا لهاد الواحد نديو للجهه الاخرى. هنا عندنا موان زان غتولي هي ان، دي خاصيه في الريدي. دابا هنا خصني نعرف الاكس فين كاين، هو عاطيني هاد الكونديسيون قال لنا اكس سوبيريور ايكال ان. كاين اللي غيمشي للبغويه تيتراسي هنا موان لانفيني، وهنا بلوس لانفيني لونسومبل ار كامل. ها الواحد اللي عندي هنا اكس خصها تكون سوبيريور، يعني غنجيو في هاد الجهه اكبر من الواحد، يعني في هاد الجهه هادي. هنا عندنا ليغاليتي، هاد السنين تعقلوا عليهم خصهم يكونوا تيشوفوا في المجال ديالنا. دونك دي دو اف هي 1 تل بلوس لانفيني. كاينه طريقه اخرى فاش تيكون عندنا مثلا اكس سوبيريور او ايكال، تنبدا مناش من الان اللي هو لا فالور مينيمال ونحبس حتى بلوس لانفيني، وديما لانفيني بلوس لانفيني خصها تكون خارجه، ردوا مع البال. دونك دوزو ليكزامبل 2. هنا عندنا اف دو اكس ايكال، نديرو هنايا مثلا 3 موان اكس. غتجي نفس القضيه ديتيرميني دي دو اف، نديرو دي دو اف ها هي اكس تنتمي الى اخ. اللي بغى يخدم ليكزامبل راسو يحبس الفيديو ويكمل، فهمتي؟ يخدم راسو ويجي كومباري معايا لي ريزولطا باش تشد مزيان. سينو لا شتي هادشي من الاحسن تسالي الفيديو ديما تا دوك الفيديو الاول، عاود سالي وعاود رجع وستوبي الفيديو، بقى تخدم ليكزامبل راسك باش يدخل لك داكشي للراس، يعني اي اكزامبل تكون تريتيه مزيان. دونك هنا نفس القضيه. هنا انا عندي لوبجيكتيف باش بالاكس، هنا عندي موان اكس. اش بان لكم هنا موان اكس دير هي الجهه الاخرى، تجي ساهله بلا ما ندير هنايا ندير 3 ونبقى نضرب من بعد في الموان. دير موان اكس لهنا غيولي عندك 3، وهنا غتولي عندك هنا اكس. دابا هنا اكس عندنا انفيريور، كاين اللي غيمشي للبغويون ديالو غيدير هنا موان لانفيني وهنا بلوس لانفيني وغيقول هاد 3 اكس انفيريور. لاحظتوا هنا راه خص تفرق ما بين سوبيريور و انفيريور. فاش تكون عندنا سوبيريور تيكون الرمز بحال هكا تيشوف في داك العدد في الاكس، فاش تكون انفيريور تعطيها بالظهر، فهمتي؟ يعني ها هو دابا هاد الرمز عطيها بالظهر، كاين تيشوفهم بالسبعه والربعه. دونك هنايا اكس انفيريور غتجينا في هاد الجهه هادي، وهنا عندنا ليغاليتي السنينات خصهم يشوفوا في المجال هاهم. دونك دي دو اف ديالي هي من موان لانفيني تالين حتى 3 فارمي. وكاين اللي تيشوف مثلا تيبان لي اكس انفيريور غنكون جاي منين؟ من موان لانفيني، ها هي انفيريور اكس انفيريور نجي من موان لانفيني ونحبس حتى 3 اكس انفيريور. صافي. دونك ندوزو ليكزامبل 3. نديرو هنايا اف دو اكس، نديرو هنا غاسين ديال اش؟ نديرو فالور ابسولي لداخل موان زان. دونك هنا شنو يكون عندي دي دو اف؟ هو اكس ابارتيان ا ار تيل كو هاد لا فالور ابسولي ديال اكس موان زان خصها تكون سوبيريور ايكال زيرو. دونك دي دو اف ديالنا هي اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو لا فالور ابسولي ديال اكس تكون سوبيريور ا 1. وهنا نكتب لكم واحد الخاصيه
في لا فالور ابسولي فاش تكون عندنا ان ايكواسيون. ديك المره درت لكم ديال ايكواسيون، دابا نديرو ديال ان ايكواسيون. نديروها هنا فاش تكون عندنا فالور ابسولي، نكتبها لكم هنا نيشان فالور ابسولي ديال اكس سوبيريور مثلا ا الفا. هنا نديرو الالفا راه موجب، هنا الفا موجب. دونك هنا اللي كانت عندنا اكس سوبيريور ايكال الفا لا فالور ابسولي، هنايا الريزولطا ديال هادي هي اكس تكون سوبيريور ايكال الفا و اكس انفيريور ايكال موان الفا. اذا كانت عندنا لا فالور ابسولي ديال اكس انفيريور ايكال الفا، تيكون عندنا الاكس اونتر موان الفا اي الفا. هادي خاصيه في المات شفتوها بلا ما نديمونطريها حتى نضيع فيها الوقت. دابا داكشي بان عندك، اذا سينا اضطريت نديمونطريها راه نوريها لكم، حيت انا تتقول لا فالور ابسولي دو اكس تاك هي اكس هي موان اكس و تتونكادري الاكس. هذا هو لوبجيكتيف عندك فينا. دونك نرجعو لهادي، حنا عندنا لا فالور ابسولي دو اكس سوبيريور ايكال 1. دونك تي دو اف ديالنا غتكون هي اكس ابارتيان ا لونسومبل ار تيل كو هنا اكس يكون سوبيريور ايكال 1 و اكس انفيريور ايكال موان 1، حيت الالفا في هاد الحاله هو الواحد. دونك هنا يكون عندنا جوج المجالات، الا كانت بيناتهم او في الماط هي اي يونيون، نتوما عقلوا عليها، او هي اي يونيون، ولا كانت عندي اي هي لانترسيكسيون، تقاطع ولا الاتحاد. دونك المجال ديالي غنبداو بالمجال الصغير هو اللي فيه اكس انفيريور. دونك غتكون عندي جايه منين؟ من موان لانفيني اكس انفيريور، من موان لانفيني حتى لموان 1 اي يونيون. غنبدا عاوتاني من الواحد ونسالي حتى البلوس لانفيني حيت هادي سوبيريور، من موان لانفيني حتى لموان 1 فيرمي حيت كاينه ليغاليتي اي يونيون. هنا غنبدا بهذا من الان حتى البلوس لانفيني، جوج ديال المجالات. هنا ندوزو ليكزومبل 4. في ليكزومبل 4 اف دو اكس ايكال لا راسين، نديرو هنا كنا درنا واحد، نديرو هنا 3 موان لا فالور ابسولي دو اكس. هنايا يولي عندنا دي دو اف ديالنا هو اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو هنا 3 موان لا فالور ابسولي دو اكس سوبيريور ايكال 0. دي دو اف تكون هي اكس ابارتيان لونسومبل ار، هنا دي هاد لا فالور ابسولي لهنايا يولي هنا 3 سوبيريور ايكال هادي. دابا هنا عندنا لا فالور ابسولي دو اكس صغر من 3، يعني غنوليو في هاد الحاله هادي لا فالور ابسولي دو اكس صغر من واحد العدد، يعني يكون اكس اونتر هادي وهادي، يعني يولي عندنا دي دو اف هي اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو ان اكس يكون ما بين ناقص 3 و 3. دابا الاكس راه اونتر موان 3 و 3، هذا هو الاكس اللي عندنا، يعني المجال ديال هادي هي اكس تكون هنايا ما بين موان 3 و 3. هذا هو المجال ديالي، هذا راه كروشي صافي مزيان. كاين اللي تيدير بحال هكا، يقدر يجي للوسط يدير هنا موان لانفيني هنا بلوس لانفيني، ها موان 3 ها 3 ها فين يكون عندك الاكس. هنا عندنا ايكال ايكال يكون المجال ديما هاد السنين تيشوفوا في المجال، هنا يجينا المجال فيرمي. تري بيان. ندوزو ليكزومبل 5. دابا ندوزو لي فونكسيون اللي غادي نديرو فيهم جوج ديال فهمتي، بحال غنديرو غاسين بلوس غاسين، يعني نديرو هنا مثلا غاسين ديال اكس موان 1 زائد لا غاسين ديال اكس موان 2. هذا غاسين هنا وغاسين هنا، يعني يكون عندنا لا كونديسيون هادي على كونديسيون، يعني دي دو اف ديالنا شنو تكون هي اكس ابارتيان ا ار تيل كو اكس موان 1 سوبيريور ايكال 0 اي. علاش؟ حيت هادي درت الكونديسيون ديالها، عاد ندير الكونديسيون ديال الزاوجه اكس موان 2 سوبيريور ايكال 0 ونجي نونكادري الاكس. دونك هنا اكس ابارتيان ا ار تيل كو هنا اكس غادي نجيبو الواحد لهنا اي، هنا اكس سوبيريور ايكال 2. دابا هنايا باش تكون عندكم هنا اي ويكون عندك سوبيريور خاصنا نديرو نورمالمون لانترسيكسيون، حيت قلت لكم قبيله اي هي لانترسيكسيون. كاين اللي غيجي يدير بحال هكا يقول هادي موان لانفيني هادي بلوس لانفيني هادي الواحد، ها المجال يجي هنا اكس سوبيريور، وهنا غيجي غيدير هنايا 2 هنايا في الذكر الواحد زعما، وغيجي يدير هنا وهيدا. دابا لانترسيكسيون غتكون هي في هاد البلاصه هنا فين تتقاطعوا هاد جوج المجالات، يعني من 2 حتى البلوس لانفيني. هذا هو المجال ديالنا، ولكن غنوريكم واحد القالب ساهل. هنا 2 بلوس لانفيني، هنا فين تقاطعوا ليا المجالات. اللي خصكم تعقلوا عليه هو فاش تكون عندك سوبيريور خذ اكبر قيمه، يعني اكبر عدد حتى البلوس لانفيني، تما فين يتقاطعوا. دابا انا بديت من الواحد وانتم غادي البلوس لانفيني، اون فوا غنبدا من الواحد غادي نوصل للجوج، هذيك الجوج هي اللي خصني نبدا، ما نقدرش نكمل من الواحد حيت هاد لي فالور هادو ما كاينش في هاد المجال، يعني المجال هو 2 بلوس لانفيني.
دونك ليكزومبل 6 اف دو اكس نديروها مثلا لا غاسين، نديرو نقلبوهم، نديرو 1 موان اكس زائد لا غاسين، ولا نديرو 2 موان اكس. دونك هنا دي دو اف هي اكس ابارتيان لونسومبل ار. هنا يكون عندي 1 موان اكس سوبيريور ايكال 0 اي، هنا 2 موان اكس سوبيريور ايكال 0. دونك هنا دي دو اف هي اكس ابارتيان لونسومبل ار. هنا دير اكس ديما هنايا، وهنا دير الاكس لهنايا، يعني يولي عندك 1 سوبيريور اكس اي، هنا 2 سوبيريور اكس. دابا هنا اكس انفيريور، هنا اكس انفيريور. فاش تكون عندكم انفيريور شنو قلنا؟ تنبداو من الموال لانفيني، ولكن الا كان عندي اي يعني خصنا نديرو لانترسيكسيون. دابا بلا ما ندير لكم هاد اللقطه هادي، الا تكون عندكم انفيريور بدا من اصغر من موال لانفيني وسالي في اصغر قيمه، حيت تما فين يكون التقاطع. يعني دي دو اف ديالنا هي من موال لانفيني. شكون هي اصغر قيمه هنا، الواحد ولا الجوج؟ الواحد هو الصغير، يعني هو فين نحبس، ميمكنش لي نكمل حتى للجوج ونديروها فاهم. دابا مع لي زيكزومبل غتشدو هاد اللقطه هادي. المهم اللي بغى اشيري هكا يديرها ويدير لانترسيكسيون باش يفهم مزيان. 7 هنا اف دو اكس نديرو هنا مثلا، هنا نخليو هادي 1 موان اكس، ونديرو هنايا بلوس لا غاسين، نديرو هنايا اكس بلوس 1. دونك هنا شنو يكون عندنا؟ دي دو اف هي اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو هنا 1 موان اكس راه سوبيريور ايكال 0 اي اكس بلوس 1 سوبيريور ايكال 0. دونك دي دو اف ديالنا هي اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو هنا دير اكس هنا وهنا دير واحد، حيت الاكس هنا مافيهش الموان. دابا علاش ندير الاكس؟ فاش يكون فيه الموان، فاش يكون فيه بلوس تنخليه ندير عدد. دونك هنا يولي عندنا واحد سوبيريور ايكال اكس اي، هنا اكس سوبيريور ايكال موان 1. دابا هنا اكس يكون كبر الناس، نمشيو ديما اكس سوبيريور راه اكبر او تساوي شنو؟ موان 1. من موان 1 تم غادي شكون اللي غادي تشدني؟ غتشدني الواحد، اكس صغر من واحد. يعني درناها في هاد اللقطه، ها موان لانفيني ها بلوس لانفيني، عندنا هنا اكس كبر من الناس من موان 1 ها هي فين تجينا، وعندنا هنا الواحد هنا يجينا اكس صغر من واحد. الا شفنا المجال يكون يدير هكا ولا يدير هكا، جينا نديرو التقاطع فين تيتقاطعوا ليا في هاد البلاصه هادي، شتيها تقدر دير بحال هكا. يعني يكون عندك دي دو اف هو موان 1، ولكن كاينه لقطه اخرى، الا كانت تمشي انت لاكس سوبيريور عندك هنا موان 1، غتبدا من موان 1 غادي تشدك لواحد، ما تخليكش تكمل حتى البلوس لانفين. يعني موان 1 هو الدومين ديال صافي. هادو هما اللي كاينين دابا في اللقطه هادي. ندوزو ليكزومبل 8. ليكزومبل 8 نديرو فيه شي غاسين كاري، نديرو شي وحده من الدوزيام دوغري بلوس، نديرو هنا 3 زيكس ونديرو هنايا بلوس 2 باش يجينا الحساب الدلتا مزيان. دونك هنا تكتب دي دو اف غادي دير هنا اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو هنا اكس كاري بلوس 3 زيكس بلوس 2 سوبيريور ايكال 0. تجي هنا غتكتب هنا ضروري خصك تحل ليكواسيون بعدا، هكا ما غاديش تسلكنا بلا ما نطولو فيها. كاينه اللعيبه ديالها ولكن بلاش، هادي اللي تنديرو ديما تجي ساهله. ونغيزو ليكواسيون، كتب ليكواسيون ديالك، حيت هادي دوزيام دوغري خصنا نلقاو لي سوليسيون باش نديرو الطابلو دو سين. راه غندير لكم شي غيكون واحد لا فيديو فيه غير كيفاش تحل لي زيكواسيون دوزيام دوغري بالديتاي حتى البروميير دوغري دوك ساهلين، ولكن نديرو حتى هو باش نحيدو يكون فيديو بوحده. هنا غنديرو الدلتا، هنا عندنا الأ هو 1، البي هو 3 والسي هو 2 أ بي سي. دونك يكون عندنا قلنا هادي بي كاري موان 4 أ سي. دونك دلتا هي 3 كاري موان 4 فوا 1 فوا 2، 3 أو كاري هي 9، 4 فوا 1 فوا 2 هي موان 8. دلتا إت إيكال 1 ستريكتومون بوزيتيف، لا غاسين دو دلتا نوجدوها هي 1. دونك يكون عندنا إكس الأولاني هو موان بي موان غاسين دو دلتا على 2 كمل الحساب باش ما تبقاش غادي محنسب، هي موان 3 موان 1 سور 2. كي درت لها موان 3 هي موان بي، موان 1 هي غاسين دو دلتا، و 2 فوا 1 هي 2. موان 3 موان 1 هي موان 4 سور 2 هي موان 2. و إكس إت إيكال هي تكون هنا موان بي بلوس غاسين دو دلتا سور 2 إيكال هي موان 3 بلوس 1 سور 2. هي تعويض موان 3 بلوس 1 هي موان 2 سور 2 هي موان 1. دونك عندنا جوج ديال لي سوليسيون، لكن دابا ماشي بحال هذيك ديال اللي درنا ديك المره. دابا هادي راه خصني نحل ان ايكواسيون، يعني خصني ندير طابلو دو سين. هادشي دير هنا بحال هكا طابلو اكس، وهنا كتبت اكس او كاري بلوس 3 اكس بلوس 2
هنا ديما موان لانفيني، هنا بلوس لانفيني. هنا الشي يكون هنا يكون الصغيرة وهنا موان زان، تتحبط هاد الزيرو هنا وهاد الزيرو هنا. عقلوا على ان الداخل تيكون ديما الكونتخيغ ديال لا في الدوزيام دوغري، والشي الاخر سين دو ا سين دو ا. دابا ا في هاد الحالة باش يساوي واحد يعني نديرو الكونتخيغ ديالو هنا، لو سين ديالو هو بوزيتيف نديرو هنا موان وهنا دير بلوس بلوس. وفي الكونديسيون تا خص يكون عندك هادشي سوبيريور ايكال زيرو، يعني تاخد هاد المجال وهاد المجال. دونك دي دو اف ديالك شنو غتكون؟ هي من موان لانفيني حتى لموان دو. وهنا تتسول راسك راه عندنا ليغاليتي، راه كاينه او ايكال، يعني هاد موان دو اللي تتانولي هادي خصها تدخل. ها هو السنين تيشوفوا فيها اي يونيو، نديرو هنا من موان زان حتى بلوس لانفيني حتى هي داخله، وهاد بلوس لانفيني وموان لانفيني راه ديما خارجين. دونك دابا ندوزو ليكزومبل 9، نديرو شي اف دو اكس ايكال لا غاسين، نديرو هنا اكس او كاري زائد 4 اكس. هنا نفس القضيه، نديرو هنا دي دو اف اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو، هنا اكس او كاري زائد 4 اكس سوبيريور ايكال زيرو. دونك يولي عندي هنايا نديرو هنا عاوتاني نفس القضيه في الدوزيام دوغري ديما نحل ليكواسيون، تجي ساهل ونغيزو ليكواسيون. دابا هنا ليكواسيون ديالنا تكون هي اكس او كاري بلوس 4 اكس ايكال زيرو. هنايا الا ما كانش عندك شنو سميتو السي، ما كاينش تيكون نيل، غير فاكتوريزي بالاكس، راه قلتها ديك المره في الفيديو اللي فات ايكال زيرو. دونك هنا اكس ايكال زيرو و هذا حيت برودوي اكس بلوس 4 ايكال زيرو، يعني اكس ايكال زيرو و حيت باقي ما كملتش هادي اكس غنجيبو هاد الكات لهنايا تولي هي موان 4. صافي غتجي دير الطابلو دو سين. هنا عندك جوج ديال لي سوليسيون، يعني تخدم بحال عندك الدلتا بوزيتيف، هذاك هو الطابلو دو سين ديالو دوزيام دوغري موان لانفيني بلوس لانفيني. هنا موان 4 الصغيره عاد الزيرو، نهبطو الزيروات ديالنا. هنا لداخل قلنا ديما الكونترير ديال الاف يكون عندنا دو سوليسيون، يعني موان حيت عندنا الاي هو واحد راه بوزيتيف، وهنا يكون عندك بلوس وهنا بلوس. دونك تجي هنا دير دي دو اف، غتاخد هاد المجال اللي فيه البوزيتيف وهاد المجال، حيت انا خصو يكون هادشي موجب، يعني من موان لانفيني تترجع لي زيكس، يعني من موان لانفيني حتى لموان 4. هذا موان 4 تكون داخله حيت كاينه ليغاليتي اي يونيون مناش من الزيرو حتى بلوس لانفيني. دابا ندوزو ليكزومبل 10. ليكزومبل 10 هي نديرو اف دو اكس ايكال نديرو لا غاسين كاري ديال اكس او كاري موان 6. تري بيان. دونك هنا تكون عندي دي دو اف هي اكس ابارتيان لونسومبل ار تيل كو اكس او كاري موان 6 سوبيريور ايكال زيرو. نفس القضيه ونغيزو ليكواسيون. دونك هنا يولي عندنا اكس او كاري موان 6 ايكال زيرو، سيتادير ان اكس او كاري ايكال 6. وهذا درت لكم في الحصه اللي فاتت، شرحت لكم البلان ديال الا كان عندنا اكس كاري تساوي ان نمبر بوزيتيف تيكونوا لي سوليسيون هو اكس ايكال موان غاسين دو 6 و اكس ايكال لا غاسين دو 6. دونك اكس ايكال موان 4 و اكس ايكال 4. وانا تيهمني دابا ندير طابلو دو سين باش ندرس لي سين لو سين ديال هذيك باش نخدم بها. اكس كاري موان 6 موان لانفيني بلوس لانفيني، هنا موان 4 هنا الكات هبط الزيروات ديالك. الأ عندنا هنا هو واحد بحال خدمت الدلتا بوزيتيف، هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف. دونك حنا في الكونديسيون اللي كان عندي انا هنايا اكس كاري موان 6 خصو يكون موجب، يعني ناخذ حنا المجالات الموجبين فين تيكون داكشي بوزيتيف هنا وهنا، هنا ناخذ هذا المجال وهذا المجال وتنجمعوا بيناتهم باي يونيون. دونك تي دو اف هي موان لانفيني موان 4 فيرمي حيت كاينه ليغاليتي في الكونديسيون اي يونيون من الكات حتى بلوس لانفيني. اكزومبل 11 اف دو اكس ايكال لا غاسين نديرو هنا اكس او كاري زائد 1. ردو معايا باش كنديرو غير اكس ابارتيان ا ار تيل كو اكس كاري بلوس 1 سوبيريور ايكال زيرو. هادي ساهله. اكس كاري كي دايره هاي تبان لك اكس كاري زائد عدد اكس كاري زائد شي عدد ولا 2 اكس كاري زائد شي، هذا راه موجب وهذا راه موجب. هاد الكونديسيون توجور فيريفي في المات. كاينه خاصيه كيلكو سوا اكس ابارتيان لونسومبل ار اكس كاري سوبيريور ايكال زيرو، تيعني هادشي ان اكس كاري زائد واحد يكون كبر من الواحد، هنا راه موجب. هادي خاصيه في الرياضيات، هاد اللقطه هادي اللي كتبت هنا كيلكو سوا راه كونتيفيكاتور راه عارفين شنو هو بورتو اكس ابارتيان ار. دونك هنايا في هاد الحالات يعني دونك هنا يكون عندنا الدومين ديفينيسيون هو ار. نتمنى لكم التوفيق، وانا قلت لكم الفيديو اللي مازال نكمل في الدومين ديفينيسيون تنسى عليه، وعاد ندير لكم لي زيكواسيون كوم رابيل باش تشدوه مزيان
دابا نتمنى تستافدوا من هاد لي زيكزامبل هادو اللي تنديرو دابا. ولا كان كنت نقولوا من بعد راه ان شاء الله غندير لكم ريزومي جلوبال ديال الدومين ديفينيسيون في شي فيديو، هي لاصق فهمت يعني داكشي يكون ناضي. الله يوفقكم الدراري وبون شونس ان شاء الله، الله يدير اللي فيها الخير. تهلاو.